واحد السلام عليكم اخوان، اليوم جيت عند ولد الخيمة المشهور في كازا، شهينا شوية القلب وشوية الكبده، وانا جيت عنده باش يتهلا فيا. خويا رشيد. السلام عليكم، كي داير خويا؟ لاباس؟ تحياتي ليك. كلشي موجود، كلشي متوفر في المجزرة ديال ولد الخيمة دائما وابدا. مرحبا، الله يسهل على الجميع المسلمين اجمعين. ويلا دخل تهلا فينا. مرحبا، خاص المعلم ها السلعه. كيف قلت لك اخويا، شوية الكبده وشوية القلب. هذا المعلم السلعة ديال البلاد، الله يبارك، السلعة ديال البلاد. ها هو القلب، هذه المعلم الكبده والقلب ديال البقري. انا دارني قلبي اخويا. وهذه هي اللي كنسموها بالعقرب، العقرب الكبده ديال الجمل، الله يبارك الحي. وقال لك لا بغيتي تولد تبقى حي عاشر ولاد الحي. هذا الطيحانه ولد عمي ديال الجمل، عندنا القلب ديال الجمل. اش كديروا المعلم؟ اه المعلم، احنا كنقادو وما نساوش المعلم الكبده ديال الجمل حتى هي ماروخه ماروخه ولد عمي، الله يبارك، السلعة سلوع. الله يبارك. ولد الخيمة راه دائما كاع ما مخلوع. تحية المغاربة فيما كانوا، تحية الجاليه. تحية الجالية المقيمه في الخارج. ناس ناس الالمان. وهذا ما كان، شوف كيلو قد قد. ارى الكاغيط الشريف راش حيمه، ها هي. الحي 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 الحي. الله يجيبينا ولا والو. ماشي ديالك المعلم، الله يرضي عليك. اخوان ها انتم راه السلعة جات كيف ما وريناكم قبيلة، مرحبا بكم. الزاوية راه كيبقاو فيها هما والرجال. واليوم ان شاء الله راه غنتسوقوا السوالم، مرحبا بكم. عندنا مليج ديال البكري، الله يبارك، شوف مليج كامل شوف شحال فيه مليج تقريبا. الى عجل غليظ كيكون فيه هذا فيه واحد 3 كيلو، هذه ديال عجيله صغيرة فيها 222 كيلو كاملة. donc هذا المليج هذا نعبروه نلقاو فيه شي جوج لاروب، جوج ونص، جوج لاروب. ترى ولد الخيمة راه الامور مضبوطة، جوج لاروب، ميزان في يدك. الله يرضي عليك. السلعة سلوعه المعلم، والحرفه هذه راه ما شوف ما كتكونش محدودة في واحد ال niveau. شوف كل نهار كنزيدوا نبحثوا ونعرفوا، وانا داكشي اللي ما وصلتش ليه واللي ما تعلمته انا كبير. دابا هذا الوليد هذا بديت معاه هنايا، بديت معاه من قال لي فين ودنك، قال لي هاي، انا لا قلت لي هاي. شي عطاكيه. الله يرضي عليك، سلم لي على الناس المعلم. تحياتي الاخوان، راه شوف تبارك الله السلعة كي دايرة، راه ماشي عمر يديك بلا كريس وقول انا cycliste، راه خاصك تجي تجيب بحال هاد السلعة، اللهم بارك. تبارك الله الحي. ونقول لك واحد القضية المعلم، الوليد راه كيقرا ومن اكبر المجتهدين في القسم ديالو. تبارك الله. الله يرضي عليك، راه يمشي يقرا وكيجيب الشكاره حطها في الخيمة ويجي. الرجولة والرجال كي دايرين، هاد الحرفة راه في الدم، راه ماشي غاجيو، راه كيقرا الله يسهل عليه، حنا نعاونوه باش ما كان، ولكن الحرفة راه كيبغي هذا الراجل.